سيد الكونين يا خير الورى ذاك الشفيع مقامه محمود ولواءه بيد الهدى معقود وإذا توافد للحساب وفود قالوا الشفاعة يا ابن إبراهيم ذاك الشفيع مقامه محمود ولواؤه بيد الهدى معقود وإذا توافد للحساب وفود قالوا الشفاعة يا ابن إبراهيم فيقوم بالباب العلي ويسجد ويقول يا مولاي أنا الموعد فيجاب قل اسمع إليك محمد ونراك منا ما نراك عظيما. الله لك كلها تانية الله يفتح عليك ربنا يزيدك بسم الله ما شاء الله تانية يا سيدنا الله اللهم صل عليه ذاك الشفيع مقامه محمود ذاك الشفيع مقامه محمود ولواؤه بيد الهدى معقود وإذا توافد للحساب وفود قالوا الشفاعة يا ابن إبراهيم فيقوم بالباب العلي ويسجد ويقول يا مولاي أنا الموعد فيجاب قل اسمع إليك محمد ونراك منا ما نراك عظيما. إن البرية قبل مبعث أحمد نظر الإله لها فبدل حالها بل كرم الإنسان حين اختار من خير البرية نجمها وهلالها لبس المرقع وهو قائد أمة
همة جبت الكنوز فكسرت أغلالها. لما رآها الله تمشي نحوه لا تبتغي إلا رضاه سعادها. أنت الذي من نورك البدر اكتسى والشمس مشرقة بنور بهاك. أنت الذي من نورك البدر اكتسى والشمس مشرقة بنور بهاك. أنت الذي لما رفعت إلى السماء بك قد سمت وتزينت لسراك. أنت الذي ناداك ربك مرحبا ولقد دعاك لقربه وحباك. وخفضت دين الشرك يا علم الهدى ورفعت دينك فاستقام هناك. ماذا يقول المادحون ماذا يقول المادحون وما عسى أن تجمع الكتاب من معناك. صلى عليك الله صلى عليك الله يا علم الهدى. ما اشتاق مشتاق إلى مثواك. الصلاة والسلام عليك اللهم صل وسلم وبارك عليه.